Bonjour à toutes et à tous, salam alaikum et bienvenue sur votre chaîne Apprendre le français avec Manal officiel. La leçon d'aujourd'hui que je vais aborder avec vous, c'est sur le quelques mots outils, car ça peut vous aider à formuler vos phrases et commencer à mieux comprendre et ensuite parler le français. En fait, c'est بعض العبارات غادي نشوف معكم بعض العبارات اللي تقدروا تستعملوها اللي هي لا كلي او لا باز باش انكم تهضروا اللغة الفرنسية. Tout d'abord غادي نعاود نذكركم بعض النصائح اللي عطيتها لكم من قبل. يعني il faut beaucoup écouter tout ce qui est en français. donc خصكم تسمعوا بزاف اي حاجه متقالت باللغه الفرنسيه. باغ اكزومبل لا تيلي، باغ اكزومبل ديميسيون تيلي، البرامج التلفزيونيه كتقال باللغه الفرنسيه، بقاو تسمعوا ليها بزاف. دونك اولا الراديو اولا دي شونسون اللي كتعجبكم، باغ اكزومبل ديروا دي شونسون تيليشارجيوها اللي كتعجبكم باللغه الفرنسيه. دونك بقاو سمعوا ليها الاخبار باللغه الفرنسيه، لي ديسان انيمي بوكوا با. دونك بزاف يعني كل يوم غادي تخصوا واحد 30 مينوت اولا 20 مينوت بقاو تسمعوا ليها بواحد المقالات اللغه الفرنسيه. يعني واي كلمه اولا اي مفرده ما فهمتوهاش غادي تسجلوها في واحد المذكره خاصه بكم، غتخليوها ديروها خاصه بالمفردات وبالقاموس اللغوي ديالكم اللي خاص بكم. دونك هذه المذكره غادي ندون فيها كل المفردات وكل الكلمات اللي انا ما فهمتهاش باللغه الفرنسيه. غادي نقيدها وغادي ندير الترجمه ديالها باللغه العربيه. دونك غادي نبقى نعقل عليها مره ما عندكم الميدان. دونك نمشي للمذكره كنبقى نشوف الكلمات اللي انا كتبت واش عاقله عليهم ولا لا. دونك وهكذا. دونك هذه هي النصيحه الاولى. النصيحه الثانيه، دونك حاولوا ما امكن تحفظوا شي جمل باللغه الفرنسيه، مثلا يقع التحيه اولا اي كيستيون باللغه الفرنسيه. دونك غادي تمشيو قدام الميغوار، المرايه، قدام المرايه، وتبقاو تقولوا ديك الجمله وتنطقوها مزيان، وتحاولوا انكم تشوفوا ملي كتنطقوا. دوك كتشوفوا في راسكم نتوما كتنطقوا ديك الكلمه، مثلا ما نطقتوهاش مزيان، دوك عاودوها. دونك بقاو تدربوا على ديك النطق، تدربوا عليه يعني واخا 5 مينوت 5 مينوت دوفون لا كلاس tous les jours. دونك قدام المرايه 5 دقائق tous les jours. اولا ملي كتشوف في المرايه وانت كتلقي ديك الكلمه، اولا كتلعب الدور على ديال الشخصيه ديالك، على الثقه بالنفس. دونك غادي تقبل هو نفسيا تقبل النفس ديالك والشخص ديالك والصوره ديالك كما هي، غادي تقبلها. وثانيا غادي انك تسمع راسك من كتهضر، وميمتو كتسمع انك نطقتي بالكلمه مزيان اولا ما نطقتيهاش. اولا الطريقه الثالثه اللي هي التسجيل، مثلا الموبايل ديالكم ولا البورطابل، حاولوا تسجلوا راسكم نتوما سواء فيديو اولا غير اونغيسترو فوكال. غادي تسجلوا الكلمات اولا الجمل اللي نتوما كتقولها وكتعاودوا تسمعوا، وهكذا كل نهار تسجلوا ولو جمله واحده ولا جوج دونك باللغه الفرنسيه. دونك بقاو تسمعوا لديك سميتو واش نطقتوها مزيان. الا ما كانتش منطقه مزيان ولا ما كنتوش ساتيسفي، غادي تمسحوها وتعاودوا تسجلوها، وهكذا. وكلنا بدينا من الصفر، وبدينا كنتعلموا شويه وحتى شي واحد ما خلق لها الدنيا معلم. دونك فو با بيرد لو كوراج. دونك تشجعوا وقعدوا يعني خليو لا موتيفاسيون، الرغبه اللي بغيت نقول، خليو الرغبه ديالكم تكون قويه، والرغبه في التعلم تكون قويه، وتكونوا واثقين بالنفس ديالكم. دونك الثقه بالنفس حتى هي ضروريه، والرغبه هادو كافيين، وشويه ديال العمل هادو كافيين باش الواحد يوصل ويتعلم. دونك نبداو الدرس ديالنا اولا لي باز اللي غادي نعتمدوا عليها باش نبداو في النطق بعض الكلمات وبعض الجمل، اولا تركيب بعض الجمل، ولا مفهوم تكون عندنا واحد دي كلي باش اننا ندخلوا في الحوار اللغوي الشفوي. فوالا. دونك غادي نعطيكم بعد لي اوتي اللي تقدروا تستعملوها اولا تقدروا تعتمدوا عليها باش انكم تدخلوا في الحوار مباشره. دونك هنا لي مو اوتي اولا الكلمات الاساس هي الكلمات اللي كنستعملوها كتكون داخله في الحوار، اللي كنوظفوها باش نبنيو عليها الحوار ديالنا.
وهي كاينين بزاف لي بواط جوسكو 19 20 بواط. دونك من بين هاد الكلمات ان اي اون. ان كنستعملوه بالنسبه للمذكر المفرد المذكر، يقدر يكون نستعملوه لي بيرسون لي سواء كان بيرسون او لا انيمال او لا شوز. دونك يا شوز باردون. دونك بيرسون لان الانسان نقدر نقولوا باغ اكزومبل ان اوم، او لا انيمال باغ اكزومبل ان شوفال اللي هو الحصان، او لا ان اوبجي اللي هو اداه وادوات يعني حاجه ما فيهاش الروح. باغ اكزومبل ان تابلو دونك لوحه، او لا تابلو او لا سبوره. دونك سا ان كنستعملوه بالنسبه للمفرد المذكر دونك اللي هو بالازرق. جو سوي عطيت مثال جو سوي ان ايتيديون. جو سوي ان ايتيديون يعني انا طالب. دونك الان هنا المذكر اللي كيتكلم. دونك درت المثال الثاني اللي هو بالغوج اون. جو سوي اون ايتيديونت. جو سوي اون ايتيديونت. الوغ هنا بالنسبه اون كتخص لنا المؤنث المفرد المؤنث، وهذا المفرد المؤنث كيباينه في ايتيديونت. لو او ديال ايتيديونت هو او ديال فيمينا ديال علامه المؤنث هي الاو. دونك عطينا مثال ثاني إليا اي دون. دونك هادي من بين لي مو اوتي إليا اي دون. دونك إليا باغ اكزومبل كنستعملوها ملي غادي نهضروا على الباسي، على شي حاجه درناها في الباسي او لا وقعت في الباسي في الماضي يعني. il y a 20 ans je vivais à Paris. il y a 20 ans je vivais à Paris. دونك هادي 20 عام وكنعيش في باريس باغ اكزومبل. دونك هاد إليا كنديروها الا غنوصفوا شي حاجه وقعت ولا نهضروا على شي واحد لاكسيون اللي هضرات اللي وقعت في لو باسي في الماضي. دونك نمشيو للدون. دون هو واحد لو مو اوتي اللي كنستعملوه يقدر يعطينا بزاف ديال الدلالات. باغ اكزومبل نستعملوه الا كان المكان à l'intérieur في قلب المكان. باغ اكزومبل لي زونفون سون دون لا ميزون. الاولاد او الاطفال في البيت او داخل البيت يعني داخل البيت الانتيريور بالداخل. نقدروا باغ اكزومبل نستعملوه نديروا واحد لو مو باغ واحد البرونون دون لا فراز. ولا فراز يعني ماشي مكان ولكن يعني داخل لا فراز يعني في الداخل ديال في لا فراز في القلب ديال لا فراز ندير واحد المو باغ اكزومبل كندمج واحد العنصر. دونك غير باش نقول لك هاد الدون ما كتعنيش بالضبط المكان كما كنقولوا هي كتعني المكان، ولكن مرات اخرى كتعني لنا يعني في قلب في القلب ديال الحاجه. دونك كاينه في موسط الحاجه. دونك ماشي بالضبط يكون المكان ولكن يقدر يكون حاجه اخرى. نمشي لو تروازيام مو اوتي او كلمه الاساس هو لو الى. الو لو بالازرق دائما اشاره ديال المذكر المفرد المذكر. دائما هنايا نبقاو اليوم في المفرد المذكر. باغ اكزومبل عطيت مثال لو ماروك اي ان بو بيي. لو ماروك بيسكو هو مذكر دونك لو ماروك لو كتخص لينا المذكر المفرد. اي ان بو بيي بلد جميل. المغرب بلد جميل. لا اكزومبل اللي هو بالاحمر الفيمينا اللي هو المؤنث المفرد المؤنث. لا ميتريس اكسبليك لا لوسون. المدرسه او المعلمه او الاستاذه اي كان. دونك المدرسه او المعلمه تشرح الدرس اكسبليك لا لوسون. هنا لا ميتريس لا سي بور الفيمينا. نقدروا نقولوا لا فونتين اللي هي النافوره. لا فام اللي هي المراه. دونك تو سكي مؤنث تو سكي فيمينا باردون كل ما هو مؤنث كنديروا ليه لا، وكل ما هو مذكر كنديروا له لو، سواء كان بيرسون انيمال او شوز يعني تكون انسان او لا حيوان او لا شوز يعني اداه او لا ادوات. دونك نعطيو مثال اخر ديال لي مو اوتي اللي هو il و elle بالنسبه للمفرد المذكر والمفرد المؤنث. il boit son café مثال بالنسبه للمفرد المذكر اللي هو بالازرق il boit son café دونك يشرب قهوته. يعني il هي غادي نعوضوا بها المفرد المذكر سواء كان انسان او لا حيوان او لا اوبجي او لا حاجه يعني غير ملموسه دونك او لا ملموسه. دونك بالنسبه ل il باغ اكزومبل نقدروا نعوضوا باغ اكزومبل ان برينون ولا ان نون. باغ اكزومبل كريم بوا سون كافي il boit son café. ديك كريم
le prénom Karim, نعوضوه il. أو لا le directeur boit son café. Donc le directeur نقدروا نعوضوه il. أو لا le tableau est beau. Donc le tableau c'est un objet. نقدروا نقولوا il est beau. Donc il نعوضوا le tableau, نحيدوا le tableau نعوضوا نقولوا tout simplement il est beau. Donc هذا بالنسبة للمفرد المذكر. ندوزو للمفرد المؤنث اللي هو كنديروا ليه elle. E, 2 LE. Donc, exemple. Elle prépare le repas. هي تحضر الطعام. أو الوجبة أو الأكلة. Donc, elle هي المفرد المؤنث. Le féminin, le singulier. Féminin singulier. Donc, elle, نقدروا par exemple, la maman prépare le repas. ديك elle نقدروا نديروها باش هي اللي هي الفاعل أو لو سوجي نقدر نديروها باش نيفيتيو لا ريبيتيسيون باش ما نعاودوش باش نديروش الإعادة أولا باش نبنيوها المجهول elle prépare le repas أولا نقدروا نقولوا par exemple il est venu par exemple la directrice est venue donc نعاودوا la directrice نديروا لها elle est venue donc voilà بالنسبة للمفرد المؤنث. ندوزو للمثال الآخر اللي هو اي اللي هما ça prononce pareil mais ça dit pas la même chose. Donc est اللي هو le verbe être et اللي هو العطف بالنسبة للعطف كنديرو الconjonction. Donc نعطيو مثال elle est belle, la femme est belle, elle est belle, elle est belle. هنا est كتعطينا le verbe être au présent est اللي تعني هي جميلة هي et اللي كتعطينا العطف elle est belle et gentille. donc كنديروا العطف ديال داك نزيدوا لداك الجمال على ديك اللطافه ديال ديك المراه. باغ اكزومبل لا فام اي بيل اي جونتي او لا الي بيل هي جميله ولطيفه. دونك كنزيدوا ديك اللطافه على داك الجمال. دونك جوج صفات زوينين. دونك كنزيدوا وحده على الاخر. دونك باش نزيدوا ديك وحده على الاخرى كنديروا بيناتهم دوك لو اوتي. لو اوتي يعني العطف. دونك الي بيل اي جونتي. ندوزو المثال الاخر سي اللي هو سي اي pour. Donc, nous notons le métal le mot outil c'est. Alors, le monsieur, c'est le directeur. Donc, le monsieur, c'est le directeur. Donc, il a, par exemple, نقدم لك واحد الشخص يجي واحد السيد مثلا اللي واقف معايا وانت ما كتعرفيش par exemple ولا ما كتعرفوش كنقول لكم هذا الرجل هو المدير. Donc, ce monsieur, c'est le directeur. Donc, ça veut dire présenter ولا montrer ولا يعني ديك الحاجه كتوضحها ولا تقدر تكون اي ce travail c'est des années de recherche. par exemple هذا العمل هو سنوات من البحث. دونك هذيك كتبيني واحد الحاجه سي pour montrer une chose quelque chose او لا تشرحي واحد الحاجه. هي هذيك هذا هو الهدف من توظيف ديك سي او اس تي. دونك ندوزو pour généralement c'est pour le but يعني الهدف من اجل او لا لاجل. donc je suis là pour vous aider et c'est vraiment la vérité. je suis là pour vous aider. انا هنا من اجل مساعدتكم. دونك pour هي للهدف لان كل واحد في الحياه كيكون عنده واحد الهدف. يقدر يكون هدف كنفضلوا يكون انساني قبل ما يكون مادي لكن نفضلوا نخليو الهدف الانساني يطغى هو الاول ولو قدرنا نحذفوا المادي احسن. نخليو الجانب الانساني يكون هو الحاضر هو الموجود. دونك هذا بالنسبه لهاد الامثله. غادي ندوزو لامثله اخرى. ici on a d'autres exemples mais cette fois-ci c'est pour le pluriel للجمع اللي كنستعملها في حاله الجمع. donc il y a les et des.
دونك ال او اس لي، يعني الا كان عندنا واحد الحاجه كنقولوا لو، وإلا كان عندنا بزاف الحاجات كنقولوا لي. دونك افيك او اس، افيك لو اس كيدل على الجمع. دونك بالنسبه لي كنديرها كوم دابيتود، سواء اتريما ولا حيوان، انيمال ولا اوبجي ولا شوز. دونك سواء كانت انسان، حيوان او لا حاجه يعني ولا اوبجي. دونك الا كانت واحد الحاجه كنقولوا لو، والا كان بزاف الحاجات كنقولوا لي. باغ اكزومبل هنا عطيت لكم مثال، لي زيليف رونتر دو لا كلاس، يعني لي زيليف التلاميذ يدخلون الى القسم. دونك التلاميذ هنا ما عندناش واحد التلميذ، عندنا بزاف ديال التلاميذ، يعني داكشي علاش عطينا داك لو، زدنا لها الاس ديال الجمع. ديك الاس دائما كتدل على الجمع. ولا شفتوا الاليف وسي لي زيليف، اليف كياخذ الاس وسي في الاخر ديالو، لانه بلوريال وسي، لان ما عندناش اليف، عندنا دي زيليف. ودي زيليف ملي كيكون في لو بلوريال في الجمع كنديروا الاس لي ال او اس، كنديروا الاليف وسي كنديروا ليه الاس في الاخر، لانه جمع، لانه اسم يعني في حاله الجمع ان نون بلوريال. دونك ندوزو للمثال اخر اللي كنوظفوا فيه دي. alors ce sont des jeunes gens pleins d'espoir. donc ce sont des jeunes gens pleins d'espoir. donc هاد الجمله كتعني هادي ce sont déjà c'est pour montrer quelque chose, c'est pour expliquer quelque chose. donc هي واحد الاكسبرسيون كنوظفوها باش نشرحوا او يعني نكسبوزي واحد الحاجه. دونك ce sont des jeunes gens pleins d'espoir، يعني هم شباب طموحين طموحين باغ اكزومبل. دونك فوالا. دونك هذا بالنسبه لدي. نمشيو لمثال اخر، جو سوي شي موا. دونك هنا الا طرحتي عليه سؤال نقول لك vous êtes où، يعني اين انتم، ولا اين انت، ولا اين انت. نقول لك جو سوي شي موا، انا في بيتي. ديك شي موا يعني كتعني في بيتي، هنا في البيت ديالي. شي اولا او شي ولا او افيك لاكسون كنستعملوها للمكان باش نوظفوا المكان. دونك جو سوي شي موا. دونك فوالا. جو سوي هي انا في البيت. vous êtes où، أين أنتم. la réponse أو الجواب je suis chez moi. باختصار هذه كانت بعض الكلمات الأساس أو لي موتي اللي يمكن لكم توظفوها باش تركبوا بعض الجمل باللغة الفرنسية أو لا الدخول في الحوار مع الطرف الآخر. C'était tout pour aujourd'hui. J'espère que cette vidéo vous a plu. D'ici là, je vous dis prenez soin de vous et de vos proches et à très bientôt.